السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبنا لكم serveur جديد منا فيه كامل les bots اللي تحتاجوهم في الديسكورد. هاني خويا تجي لهنا، تجي عند ال room لهنا، buy coins، تشري coins كيما الناس يشري. تكتب هنايا slash، تكتب slash buy coins وتكتب شحال تحب تشري. تحول تجي لهنا، تكليكي هذه، تكوبيها هاك، تنحي هذه زايد، تخلي غير هذه، دير buy coins وتحول ويعطيك coins. كاين جائزة ثاني، تحب كل خطرة تدخل هايليك coins مجاني، هايليك تديهم بلاد مجانيين. كنا لازم 12 ساعة تفوت، انا ديتهم. تجي لهنا بعد ما تشري coins، تجي لهنا buy bot، تشري، دير buy bot، تشري منه، تخير ال bot اللي تحوس عليه. ال serveur كاين بوتات بزاف، تخير ال bot اللي تحتاجو في ال serveur تاعك ودير buy bot. هايليك دير token تاع ال bot تاعك، دير prefix، دير شلطة هادي ولا هادي، وين دير شلطة وصاي هاك ولا هاك. بعد ما تشري ال bot تاعك يوصلك message في ال privé، يوصلك message في ال privé. هايليك منا يبعث لك ال bot message، يوصلك ال bot تاعك ودير دعوة لل serveur. serveur موثوق 100% ويخليكم تاني. هايليك تجي لهنا دير لوحة تحكم، لهنا تشوف البوتات تاعك. هاوليك تملك زوج بوتات، املك البوتات تاوعي هنا. نحب نبدلو الاسم، نحب نبدلو الافاتار، نحب نبدلو الشكل تاعو. لهنا تقدر دير ابلاغ المشكلة اللي تواجهك في ال bot. منا دير ابلاغ. عليك الزرقاء هذه هي الابلاغ. هذا هو ال serveur. وكاين serveur تاني. ال serveur الثاني هو عبارة عن serveur shop. serveur shop فيه نسخ سيرفرات. تجي لهنا، كاين فيديو كيفاش تنسخ، تشوف الفيديو كيفاش تنسخ ال serveur تاعك. هذا الكود تحتاجو باش تجبد ال token تاع الحساب تاعك. تجي لهنا النسخ، تفتح ticket نسخ. لهنا وتعمر المعلومات تاعك، تحط token تاع الحساب تاعك، ال ID تاع ال serveur اللي تحب تنسخو، وال ID تاع ال serveur اللي تحب تحط فيه النسخ تاعك ولا تاع صاحبك، بشرط انك تكون داخل في السيرفرات في زوج تاعك واللي تحب تدي نسخ منه. زيد كاين حسابات، فري فاير، شحن فري فاير، بروجيكتات، المهم كاين بزاف. كاين سكريبتات SAMP، كاين سكريبتات مجانية SAMP. هذه هي كلش متواجد في ال serveur. كاين لكم room اقتراحات منا. تحب تاني تدي رتبة، كاين رتبات مجانية، كاين ticket الوساطة، تحب تشري حاجة غالية منا دير وسيط وكاع. كاين لهنا تاني راهي الرولات، تحب تدي role بشكل مجاني باش نكونو في الواضح. لهنا تقدم بائع، لهنا تدي رتبة تاع، لهنا تقدم البائع. هاي ليك هاك تعمر المعلومات تاوعك. انا راني عمرتو صاي puisque ماشي غنقدم. ومن بعد ال owner يقبلك منه. انا ما عنديش صلاحيات باش نقبل. المهم ال owner يقبلك. لهنا ticket وسيط، المهم serveur كامل متكامل مع serveur بوتات ليكم. تجي لهنا باش تدخل serveur بوتات. Only bots. راهي only bot اوليك serveur بوتات. تدخل serveur بوتات لهنا باش تشري بوتات كيما قلت لكم، وتشوف الاشتراكات تاع البوتات تاعكم. المهم l'équipe، الى باغيين ندخلوا ال serveur راح نخليكم الرابط في اول تعليق ونحطوه في الوصف، وكاش ما تحتاجوا منا تلقاوني لهنا في ال serveur. افتح ticket، طاقيني او ليك الاسم تاعي، تلقاوني في ال serveur، طاقوني وحاجه ما تخصكمش معايا.